أنا نور أعيش مع عائلتي في بيتنا الصغير شمال غزة. كان بيتا دافئا يجمعنا مليئا بالأصوات العائلية والأوقات السعيدة. في كل صباح أمي وأبي كانا يستقبلان اليوم بابتسامة رغم الظروف، وكان أخي يجلب لأطفاله الضحك والأمان. زوجته كانت دائما حنونة على أولادها وتبذل جهدها لتكون العائلة مترابطة. لكن في يوم من الأيام الأولى للحرب وصلت لنا أخبار مقلقة، تحذيرات من العدو بأن القصف سيصل إلى شمال غزة. في البداية كان هناك صمت ثقيل بيننا جميعا، كأننا ننتظر أن يكون الأمر مجرد إشاعة. أمي بدأت تجول بنظراتها في البيت وعينيها ممتلئتان بالقلق. أبي جلس يفكر بعمق ويستمع للأخبار. كنت أرى التوتر في عيون الجميع وأحسست بأن كل شيء على وشك أن يتغير. مع اشتداد التحذيرات قررنا أخيرا النزول. أمي كانت تمسك يدي بشدة كأنها تخشى علي، وأبي كان يمسك حقيبته الصغيرة بصمت. أخي وزوجته كانا يحملان أطفالهما يحاولان تهدئتهم وهم يتساءلون عن سبب المغادرة المفاجئة. وقفنا جميعا للحظة أمام باب بيتنا، نلقي نظرة أخيرة على المكان الذي احتضننا. لم يكن سهلا علينا أن نترك كل الذكريات، لكن كان علينا التحرك. ركبنا الحافلة التي ستنقلنا إلى الجنوب. زوجة أخي حاولت إلهاء الأطفال بقصص لتخفيف التوتر، وأخي جلس بجانب بناته يحكي لهما عن الأمان في الجنوب. أمي كانت تمسك يدي ويدعونا أبي للتمسك بالأمل رغم الظروف. كنت أرى الخوف في عيون الجميع، لكن كان هناك أيضا عزيمة واضحة. وصلنا أخيرا إلى الجنوب، إلى مكان غريب عنا. كان البيت الجديد صغيرا ومكتظا، لكنه كان أفضل من اللاشيء. أمي حاولت خلق شعور بالراحة لنا، أعدت لنا طعاما بسيطا وحاولت تبتسم رغم التعب. زوجة أخي وأخي بدا بتنظيم المكان ليكون ملجأ لنا، وكانت أصوات ضحكات الأطفال تذكرنا بأن الحياة مستمرة. في كل ليلة كنا نجتمع كعائلة. أخي يروي لبناته عن أيامنا في الشمال، وزوجة أخي تغني لأطفالها كي يهدأوا ويشعروا بالأمان. أمي كانت تحكي لنا قصصا عن بيتنا وعن ذكرياتنا هناك، كأنها تريد أن تطمئن قلوبنا بأن هذا ليس إلا مؤقتا. كنت أرى أن عينيها مليئتين بالشوق والحزن، لكنها كانت تقول دائما: رح نرجع، هذا وعد. رغم البعد والألم علمنا أننا عائلة واحدة، وأن الأمل بالعودة أقوى من أي شيء. كنا نتمسك بالوعود وبذكرياتنا عن بيتنا في الشباب، نتحدث عن اليوم الذي سنعود فيه ونبني من جديد. نحن نعرف أن هذه ليست النهاية،
وأننا سنعود يوما إلى أرضنا، إلى بيتنا، إلى حيث ننتمي. القدس وعكا نحن إلى يافا، في غزة نحن وقلب جنين. الواحد منا يزهر آلافا، لن تذبل فينا ورقة تين. ما هان الحق عليك ولا خافا، عودتنا إيمان ويقين. لن نسكت لن نستسلم، لا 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 لا, لا نفديك لنحيا يا فلسطين. فلسطين بلادي نحملها جرحا أو أملا، لا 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 لو رح نبقى فيها اليوم الدين. لن نسكت لن نستسلم، لا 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 لا, لا نفديك لنحيا يا فلسطين. لا. من أعظم أشكال الإنسانية مشاركة ما نحمله من حب وأمل مع الآخرين. نور البطاقة.